السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم عروض يوم الجمعة 4 اكتوبر، كالعادة عروض متنوعة غادي نشاركها معكم ان شاء الله. كاين التلفاز، كاين ال casque بالبلوتوث، كاين بعض الادوات ديال المطبخ. المهم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله متنوع، يكفي انكم تتبعوه من الاول حتى الاخر ديالو. ما تنساوش ليا لايكات، شكرا بزاف على لايكاتكم. اول حاجة صليو كاملين على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما نساش نقول لكم بانه في الاخر ديال الفيديو راني دائما غنخلي لكم مواد التنظيف الجديد اللي كاين فيها، بحكم بزاف ديال الناس كيبغيو يشوفوا العروض ديال مواد التنظيف. بسم الله نبداو الفيديو ديالنا. كاين هاد المجموعة ديال الادوات اللي كنحتاجو في الحلويات. هاد la boîte هادي دايرة 25 درهم، فيها 20 pièces. كاين هنا بزاف ديال الطوابع في الداخل ديالها، la boîte ديال البلاستيك وحتى الطوابع ديال البلاستيك. ندوزو l'article التالي اللي هو هاد القريعات ديال الماء بلاستيك اللي جابوهم اليوم ب 13 درهم. صراحة تخاطفوا عليهم الناس بزاف داوهم. انا هاد BIM اللي صورت فيه مشاو كلهم تباعوا تبارك الله، ما بقى حتى شي حبه. كنتمنى انكم تلقاوهم الا بغيتوهم في باقي فروع BIM. جابوا فيهم بزاف ديال اللوينات، القياس اللي كيهزو 500 مليلتر. هذيك الكتابة اللي كيختلف اللون ديالها. هنايا عندكم 5 ديال الالوان كيف ما موضح في الكتالوج. هنا معنا مجموعة كتكون من 3 ديال الصفايات، نوعية جيدة. هادو بالنسبة للثمن ديالهم جاو ب 55 درهم. غادي نعطيكم العبارات ديال كل شبيكه فيهم من الصغيرة حتى الكبيرة، 12 17 22 سنتيم. هادو هما القياسات ديالهم. ندوز معاكم لهاد ال casque اللي داير 100 درهم، ديال البلوتوث، وجابوا فيه الوان مختلفة، جابوا فيه 3 د الالوان غادي نوريها لكم دابا. جا اللون اللي وريتكم اللي انا حالاه، وجا ال gris والكحل. وغادي نخلي لكم هنا ايضا من الكتالوج جميع المعلومات عليه، la distance ديال 10 متر، la charge، ال batterie، كلشي هنايا عندكم. جابوا حتى هاد الاداة اللي كنقطعوا بها الفواكه والخضر بالثمن ديال 6 دراهم. جاو فيها اليوم جوج ديال اللوينات، الاحمر وال gris. هاد المجموعة ديال المعلقات ديال العبارات ب6 دراهم، جاو فيها 4 من الصغيرة حتى الكبيرة، حتى هما زوينين كينفعوا بزاف بزاف. جابوا اليوم هاد السلة اللي كتعلق في البلاكارات بالثمن ديال 7 دراهم، كتعلق في البلاكار قدامكم هكا في ال potager. كتتقشروا الفواكه ولا الخضر ولا اي حاجة، المهم تتستعمل حتى هي فحال poubelle ولا poubelle اعزكم الله. بالثمن ديال 7 دراهم، جات في الابيض وال gris. بنفس الثمن ايضا ديال 7 دراهم جا هاد ال bol ديال بلاستيك، ماشي اول مرة غيجيبوه عند BIM. جا في جوج ديال اللوينات، جا في هاد الخضر هذا وفي ال rose. من بين الاجهزة اللي كانت عند BIM اليوم هو هاد ال baffle اللي كيخدم حتى هو بالبلوتوث. المسافة بينه وبين الجهاز اللي غتبرونشيوه معاه 10 متر، فيه حتى الراديو FM. بالنسبة للوقت ديال الاشتغال ديالو كيتراوح ما بين 6 حتى 10 السوايع. واي منتوج قبل ما تشريوه راه كيكون جميع المعلومات مكتوبين هكا معاه في الكتالوج. وضمن عروض يوم الجمعة ايضا كاين التلفاز ديال Life Max من هاد النوعية هادي، wifi intégré، فيه تقدروا تبرونشيو هكا مع بورطابلاتكم ولا طابليت ولا اي حاجة. المهم راه فيها بزاف ديال الميزات، 40 pouces هادي. ما نساوش اليوم الاطفال جابوا لهم بزاف د الحويجات، منهم اول حاجة هاد اللوحة ديال التلوين، كل لوحة كتلقاو فيها شكل معين، الثمن 50 درهم. بنفس الثمن ديال 50 درهم اشكالات مختلفة، لوحات ديال التلوين غير هما على القماش، هادو كيرسموا على الثوب، كاين ال pinceau وكاين هذيك الصباغه. هنا 6 د الالوان. جابوا حتى هاد اللعبة هادي بالثمن ديال 70 درهم، خاصة بالاطفال 5 سنين فما فوق. واخر لعبه هي لعبه تعليمية، هي هادي، الثمن ديالها 50 درهم، فيها 222 pièces. باقا سلعه كثيرة ومتنوعة عند بيم، منهم هاد ال vase ديال الورد ديال الزاج ديالو غليظ. هذا صراحة زوين، ماشي ضمن عروض هاد الجمعة، ولكن الزاج ديالو زوين وصحيح. حتى هاد الاله ديال القهوة باقي فيها كمية كبيرة. غادي تلقاو الاثمنه في الفيديو ديال نهار الجمعة ديال كل article من هادو، الجمعة الاخرى اللي جابوهم فيهم. هاد الحماصه ديال الخبز حتى هي باقي منها عدد كبير، بحكم كانت كتجيب ثمن ناقص، هاد المرة طلعوا لها الثمن شوية. وحتى هاد الكاس البلاستيك اللي كان جاب 55 درهم مع الكيسان ديالو، 4 د الكيسان، حتى هو كان عجب الناس وخداو منه بزاف. حتى هذا ديال الورد. المهم راه باقا سلعه كثيرة ومتنوعة، غادي تلقاو كل بيم حداكم شنو كاين، يعني شنو بقى فيه. ودابا وصلت معاكم المواد ديال التنظيف، بزاف كيبغيو يعرفوا الجديد اللي كاين. هذا جديد معطر الملابس، كيتستعمل في آلة التصبين مع الملابس، كيخلي واحد الريحة زوينة. جابوه في جوج ديال الروايح، كاين هاد ال rose والزرق. بالنسبة للثمن جاب 30 درهم. ملي كتكون المنتوجات باقا جديدة يلا تنزلات شي وحده راه ما كتكونش عليهم الاثمنه، الا ما عطيتكمش الثمن ديال شي حاجة راه ماشي قصدا. هذا حتى هو جديد، منظف ومعطر الارضية، فيه 3 يطرو، القرعة الكبيرة ومعها واحد ال sachet د العود صغيرة. باقين في الجديد ديال مواد التنظيف، حتى هذا سانيكروا مكتوبة فيه هكا الخزامه، يطرو ب 11 درهم، حتى هو جديد عند بيم. وبالنسبة لهذا المسحوق راه رجع للثمن ديالو، كان ب 130، دابا راه صافي رجع ل 150 حاليا عند بيم. الناس اللي كتستعملو الوزن ديالو 9 كيلو، بيل 16 درهم، الوزن ديال 750 غرام، خاص بآلة التصبين الاوتوماتيكيه. ماجيكس 900 غرام ب 19 درهم، هذا خاص بالملابس الملونة فقط. وال sachet جديد اللي يلاه جا حتى هو عند بيم ديال اغني، ال sachet صغيرة ب 3 دراهم ونص. هاد المسحوق رجع بكميات كبيرة، كان جا مؤخرا حتى هو، الوزن ديالو 10 كيلو، 134 درهم. بالنسبة لهاد الصابونه دايرين ديال الزيتون، المهم 5 دراهم برائحه زيت الزيتون. هاد ال pack ب 19 درهم، فيه 5 د الصابونات، فايته صورتو لكم، فيهم بزاف ديال الروايح. وهاد المجموعة ديال صابون الطاوس 4 ب 22 درهم ونص، دوف 7 دراهم ونص، جابوا فيها حتى هي الجديد، ما بقاتش غير هذيك البيضة العادية. ندوزو لهاد ال sous-vêtements ديال البنيتات ب 28 درهم. هادو صراحة راهم ديما كاينين عند بيم، القطن ديالهم زوين كيصبر بالشبيكه، وفيهم كتلقاو هكا بزاف ديال الاختيار في الالوان عندهم. هنا وصلت معكم النهاية ديال الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم وخفيف على قلبكم، وصلكم في الوقت المناسب باش اللي بغى شي حاجة يلقاها ان شاء الله. شكرا بزاف على المتابعة، ما تنسونيش من لايكاتكم وتعليقاتكم الجميلة. الى فيديو لاحق، في امان الله.